بدقيقة واحدة ممكن إنسان يخسر كل شي، أهله، بيته، مستقبله، أحلامه، كل الناس اللي بيحبها. بالعالم اليوم في أكثر من 10 ملايين لاجئ اضطروا يتركوا بيوتهم، وأكثر من نصهم هن أطفال جوعانين، بردانين، خايفين. بلبنان استقبلنا عدد كبير من النازحين يلي بحاجة لمساعدة، بس من هلأ لآخر السنة في أكثر من 500,000 طفل نازح معرض إنه يخسر علمه ويمكن مستقبله. بمناسبة اليوم العالمي للاجئ منناشد الدول المانحة إنه تلتفت لهالأزمة الإنسانية وتساعدنا، لأنه لبنان بلد صغير وعم بيتحمل أكثر من طاقته.